اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب ساكورا. هنروح نعمل هيك او هيك. okay، تعال شوف تخبيص تاعنا. اشوف. اوه لا، مش تخبيص. اوه okay، حلو حلو، nice. okay، بس ايش بدي اسوي بهالشكل؟ مش منطق، صح؟ انا بدي اسوي اشي بس مش عارفة ليه، ايش هو؟ ولا عرفت، خلاص انا هروح على المدرسة، هكون منيحة، هلبس ملابس منيحة. ايوه، ليش لا؟ بنكون مناح. بس ليش شنطتي غير؟ شنطتهم احلى. نفسي افهم. شوفوا، wait، excuse me، يعني wait، في شنط احلى. بدي شنطتهم. ايوه هاي. بدي هاي. يعني بدي شنطة هاي. استغفر الله، بس شنطتي مش حلوة، بتخزي بالعكس. ما أعرف شنطة شفتها بحياتي. okay، أكبر من حياتي هالشنطة، يعني إيش في؟ كثير كبيرة. شنطتهم أحلى وأصغر، مش بتاكل الإيد والكتف وكل شي. شوفوا داخلة نص جسمي. وهدول لا، مش داخلة. شوفوا شوفوا الفرق، هعيط. شوفوا، بدي شنطتك، اصلا ما بقدر احط فيها اشي. نفسي افهم، ما بقدر احط فيها اشي. هات اشوف، حط هون بيكون لسه موجود. انا ما عم استفيد من هاي. شو اللي put؟ نفسي افهم. اعطيني الشنطة، عندك شنطة؟ اعطيني كمان، شكرا. هاي ال item، الشنطة تاعتي هاي لازم تكون جواها معي. بعيط. استنى، بقدر اسرق الشنطة؟ بقدر اسرق؟ بقدر جد يعني؟ بقدر؟ لا ما بقدر، لا ما بقدر. I can't. عندي شنطة ولد. ايش في؟ لا انا رايحة شوف شنطة الولد، تعرفوا اذا كانت زيها راح اقتله هو واخذ الشنطة. إيه بس وينه؟ تعرف كانت زيها والشنطة احلى. وينه؟ ما عندك شنطة؟ مش نفسها، وبالعكس كمان بتخزي. مش حلو. بتعرف حقتلك انك عندك شنطة بتخزي. ايوه، كل واحد عنده شنطة احلى مني. مش عادل، لا جد مش عادل، شنطتهم احلى جد. بحكي بشكل حلو يعني. موت عندك شنطة، وهي هالشنطة دليل. بس شوي كولا، بس شوي شرب. يلا. على المدرسة، تموتوا كلكم. oh my God، انا دخلت جوا راسي. عايش، لازم اكل سندويشة. انا متت. المهم اريد اروح هون، معي فلوس. okay خلاص ما عندي هلا. موتوا موتوا. ما عم بتموت لك، موتي موتي اختي، انتي موتي. okay ما بطلع لها بنت. okay ماشي. في هون لا اشوف في هون. في هون عمدين ياكلوا بدوني كمان. والله لا أورجيكم. ودي حلي عني، حلو عني، حلو عني، ممنوع حد يشكي عني. وانت كمان. استناهم بس. كيف طلعتي حياتي؟ ايش في؟ هدي هدي الاعصاب، ثواني ثواني. هاي من وين طلعت؟ استويت. صبر صبر صبر، خلي هدول بس شوي. من وين اجيتي؟ من وين؟ كيف اجت؟ استغفر الله العظيم، كيف اجيتي؟ ولك كيف اجيتي؟ ولا لا كيف اجت هاي؟ بالمفروض كيف جيتي؟ يخرب بيتك. بسم الله الرحمن الرحيم، لا حول ولا قوة الا بالله. من وين اجت هاي؟ نفسي افهم من وين اجيتي، كيف؟ نفسي افهم. لازم لازم افهم. هذا بيحتاج فهم وتركيز وتحقيق. انت متأخر. كيف اجت؟ اذا قعدت انا راح اموت. لا اذا استغفر الله. كيف اجت؟ ها sorry، هاي فكرة بالغلط، سامحوني. طب هي مسكر اختي، استغفر الله. طب انا هسوي ليل، بس لازم اكل. لا لازم، ما عندي اشي. يا الله. إيه. دقيقة لازم اروح اكل. دقيقة wait يعني. اوه okay ما عندي. لازم أخذ طب استنوا، انا هخليه ليل. شوفها. okay يا بديش نيجي نسلم على البنت. استغفر الله، مش موجودة. يعني اجت الصبح كيف؟ okay بس وتشوفكم في الفيديو الجاي. bye.